ديلان شو بدك، شو عم تسوي هون؟ شو عم تسوي هون؟ انت شو عم تعملي هون؟ بتلعبي بالالعاب؟ عم بلعب بالالعاب؟ العاب.